وسلا اللي كان فيها الاخ ديالنا السي جمال المعتصم اللي دوز 12 سنة وهو في مجلس المستشارين كيقبض 3 المليون في الشهر، والزوجة ديالو استاذه، وهو رئيس مقاطعه ونائب الرئيس ديال المدينة، ودار عمل لا يتخيل، واخا الوضع ديالو ماشي رئيس، وجاو وداو الحبس، داروا له ملف داو الحبس. الا كان السي جامع المعتصم خصو يمشي للسجن، باقي السياسيين اشنو خصهم؟ اشنو خصهم؟ الشرفاء. وشحال درك في هذا الشيء كامل؟ هاد الحياة كلها هي ديالو كأستاذ، هو والمرأة ديالو، و12 سنة هو كيقبض 3 مليون في الشهر، وهو سوسي بشحال كيعيش كاع؟ شحال كيعيش كاع؟ ورجل واخا دايز مع الدار.